والله قبل فترة راسلني دكتور من السماوة. ايه. طبعا بعد السلام وهذا عرفني عن نفسه ووضح لي انه هو دكتور من اهالي السماوة. جيد. فطلب مني اكتب له بيت دارمي على قصته، انه هو متواصلة وياه بنيه. ايه. عندها حالة نفسية على ما شرح لي، يعني مريضة وتتعالج، فطالب رقم تليفونه حتى يشرح لها بروتوكول العلاج. جيد. طريقة أخذ العلاج وهاي الأمور. فهو باقي بالبداية تعاطفا ويا الحالة، حب أنه من الجانب الإنساني يشجعها. يشجعها ويخليها تتغلب على هذا المرض وترجع إنسانة صحيحة. وهي البنية هم طالبة جامعية وشخصية يعني محترمة، بس صايرة عندها فد انتكاسة مسببة عندها حالة نفسية. حلو. فمن خلال التواصل، وتعرف انت الحب يجي فجأة. ولا. هي سلطان على كل القلوب الحب. لا حول الله. فتعلق بيها وتعلقت بي، قالت لا انا احبك. المصيبة الدكتور متزوج، والمتزوجها دكتورة كانت وياه بالجامعة ويحبها وهاي الامور. فيقول انا هسه هاي المريضة طيبتها من الحالة النفسية. ايه بس بس حبت. انا تمرضت. المشكلة انا حبيت. ظل بين زوجته اللي يحبها واخذها عن حب وبين هذا. بين هذا الحب اللي ما يقدر يتركه، متعلق بالبنية. ولا. فايش قلت له دارني؟ قلت له انا الطبيب كان كل هم داويك. انا الطبيب اللي كان كل هم داويك. اها. طيبتك من الاخ وتمرضت بيك. ولا ولا.